الطائر الغامض إنه طائر ليدي فيزنت، أحد أندر طيور التدرج وأكثرها سحرا، يعيش في غابات الصين وبورما الكثيفة، حيث يختبئ بين الأدغال ولا يظهر إلا نادرا. ويتميز الذكر بألوان مميزة وذيل طويل مخطط يصل طوله إلى أكثر من متر. المدهش أن هذا الطائر سمي على اسم ليدي سارة، زوجة حاكم بريطانيا في القرن التاسع عشر، وهي التي جلبته إلى أوروبا ليعرض ككنز حي في الحدائق الخاصة. ورغم جماله الفاتن فإنه خجول جدا لدرجة أنك قد تسمع حركته ولا تراه.